السلام عليكم. اليوم عندنا سيارة BYD G3. هاي G3 تخربط السيارة تطفى، ومن شغل التبريد راسا تطفى. فحصناها بجهاز فحص السيارات تبين اكو مشكلة مسفاير بكل الخانات. شنو معنى مسفاير؟ مسفاير معناها الاشعال او الاحتراق بداخل المحرك ليس بالمستوى المطلوب او باخفاق او ضعيف. شنو السبب؟ هذا سبب المسفاير. واشرات الواشر هذا مال النوزل متآكل. لاحظ هذا النوزل، او بعض الاخوان يسمونه الحاقن. بعض الدول العربية اللي يتابعونا يسمونه الحاقن، احنا بالعراق نسميه نوزل. هذا المشكلة بالواشر. وين الواشر؟ هذا الواشر مالته متآكل الواشر. هذا الواشر هنا من يقعد بالدكشن اذا ما يحكم بصورة صحيحة راح يدخل هواء للدكشن. هذا الدكشن اللي اقصد عليه مكان اللي يدخل بيه النوزل. هذا المكان يدخل بيه النوزل. هنا هذول الأربعة يدخل بيه النوزل. إذا الواشر اللي قلنا عليه ما يقعد هنا بصورة صحيحة بالمكان راح يكتب لنا مسفاير. وهو يا جماعة يتوهمون يعتبرون المسفاير هو مجهول مزين. أو أقولك أول خطوة إذا كتبنا مسفاير علينا نشيك واشر النوزل. احنا جاي الشباب يفتحون الواشر مال النوزل. الواشر هذا متآكل. شوف هذا شلون متآكل كلش، ما باقي بيه. هذا يتبدل وتبرمج السيارة ويتخلص من موضوع مسفاير. تحياتي ورشة مهدي ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، للفحوص والمجد والصيانة كافة أنواع السيارات الحديثة، كهرباء سيارات.